الو. كحلوشه، شنو احوالك؟ فيش تعمل؟ امي ما نجمش نحكي، لازمني نركز. شنو ما عندكش وقت لامك؟ انا عندي برشا وقت. ما هو مع اتصالات تونس ثم تخفيض 50% على المكالمات في ال week-end هذا بين تونس والمانيا. اتصالات تونس ديما على الخط. كحلوشه، مركز معايا.